ومن مكر بك أو كاد بك أو أراد الإضرار إن الله يدافع عن الذين آمنوا. أنت آمن بس، إن الله يدافع عن الذين آمنوا. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. أنت بيكفيك الله، لكن خلك مع الله، وبقدر ما تكون مع الله فسيكفيكهم الله. قالها الله عز وجل لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم، قال: ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. متى يصرف الله عنا مكر الماكرين وكيد الكائدين وشناءة المعتدين وحسد الحاسدين وبغض المبغضين وتدبير الشر من الأشرار. ثنتين حققها حتى يكون الله معك. إن الله مع الذين اتقوا، أي التقوى فعل أوامر وترك نواهيه، وهم محسنون. الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. إذن هذا الأمر كله يعود عليك أنت. ولا تكن في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.